مرحبا بكم أصدقائي في قناة أمال للرياضيات. حصة اليوم سنخصصها لإنجاز تمارين الصفحة 12 من كتاب المفيد في الرياضيات للمستوى الرابع. على بركة الله نبدأ. إذن التمرين الخامس يقول: أضع وأنجز ثم أرتب الأعداد المحصل عليها تصاعديا بكتابة الأرقام من 1 إلى 4 في الخانة المناسبة. إذن هنا سنبدأ أولا بوضع العمليات عموديا. نبدأ بعملية الجمع. إذا لدينا 345 زائد 600، إذا الوضع يجب أن يكون سليما. الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، المئات تحت المئات، ثم ننجز العملية. زائد 5 تساوي 13. أكتب 3 وأحتفظ بواحد. 4 زائد 1 تعطينا 5، ثم 6 زائد 3 تعطينا 9. إذن العدد المحصل عليه هو 953. إذا نمر إلى عملية الضرب. 307 في 8، إذا 307 في 8. إذا نبدأ الضرب في الوحدات. 8 في 7 تعطينا 56. نكتب 6 ونحتفظ ب5. 8 في 0 تساوي 0 زائد 5 تعطينا 5. 8 في 3 تساوي 24. والجداء المحصل عليه هو 2456. إذا نمر إلى عملية الطرح. 9001 ناقص 958. الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، المئات تحت المئات، ثم نبدأ العملية من الوحدات. لاحظوا هنا بالنسبة للوحدات لدينا 1 ناقص 8 لا يمكن. إذا غنمشيو ناخدو من العشرات عندنا 0، المئات أيضا عندنا 0، إذا غناخدو 1000. إذا 1000 غادي يعطينا غتبقى 8000. 1000 سيعطينا 10 مئات، يصبح العدد هو 10. سنأخذ 10 واحدة تبقى، سنأخذ 100 تبقى 900. 100 واحدة تعطينا 10 عشرات. إذا و10 عشرات سنأخذ منها 10 واحدة تبقى 9 عشرات. 10 تعطينا 10 وحدات، إذا سيصبح العدد هو 11. إذا 11 ناقص 8 تعطينا 3، ثم 9 ناقص 5 تعطينا 4، 9 ناقص 9 تعطينا 0، 8 ناقص 0 تعطينا 8. إذا فالفرق المحصل عليه هو 8043. إذا بالنسبة للعملية الأخيرة عندنا عملية الجمع. 4491 زائد 859. إذا الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، المئات تحت المئات، ثم نجمع. إذا سنبدأ بالوحدات. 9 زائد 1 تعطينا 10، نكتب 0 ونحتفظ بواحد. 9 زائد الاحتفاظ تعطينا 10. 10 زائد 5 تعطينا 15، نكتب 5 ونحتفظ بواحد. 4 زائد 8 تعطينا 12، زائد 1 تعطينا 13، نكتب 3 ونحتفظ بواحد. 4 زائد 1 تساوي 5، والمجموع المحصل عليه هو 5350. إذا نمر إلى الشطر الثاني من السؤال. قال لك: أرتب الأعداد المحصل عليها تصاعديا. إذا تصاعديا تعني من الأصغر إلى الأكبر. لاحظوا أصدقائي، هذا العدد مكون من 4 أرقام، الفرق هنا مكون من 4 أرقام، الجداء أيضا هنا مكون من 4 أرقام، وبالنسبة للمجموع عندنا مكون من 3 أرقام. بالطبع غنبداو من العدد المكون من 3 أرقام هو العدد الأصغر. إذا 953 هو العدد الأصغر. بالنسبة للأعداد الأخرى كلها مكونة من 9 أرقام. إذا سنقارن الآلاف. هنا 2 8 5، إذا 2 أصغر منهم. إذا 2456 هو العدد الثاني. ثم هنا لدينا 8 وهنا 5، إذا 5 هي الأصغر رقم 3، ثم 8 هي الأكبر إذا رقم 4. Pour l'exercice 6, je vérifie l'exactitude des opérations suivantes
et je corrige celles qui sont fausses. إذا قالوا غنشوفوا العمليات ونصحح العمليات الخاطئة منها. إذا هنا on a 1 plus 1000 plus 10 est égal à 1111. Alors on va commencer par 1000. 1000 plus 1. Alors c'est-à-dire on va ajouter une unité égale à 1001. Plus 10, on va ajouter une dizaine égale à 1011. Ici on a 1111. Alors la réponse est fausse. 1 plus 1000 plus 10 égale à 1011. Pour la deuxième opération, on a 90 plus 9000 plus 9. Alors on va commencer par 9000 plus 90, c'est-à-dire on va ajouter 9 dizaines est égal à 9090. Plus 9, on va ajouter 9 unités, alors est égal à 9099. La réponse est fausse. On va corriger alors 90 plus 9000 plus 9 est égal à 9099. La multiplication, on a 5 fois 6 est égal à 30. J'écris 0 et je retiens 3. 5 fois 0 est égal à 0, plus 3 est égal à 3. 5 fois 8 est égal à 40. Alors le produit est 1030. Alors l'opération ou bien la réponse est juste. Alors pour la deuxième opération, on a la soustraction. 6738 moins 829. Alors on va commencer par les unités. Alors 8 moins 9, impossible. Alors je prends une dizaine. Une dizaine, ça donne 10 unités. Alors 18 moins 9 est égal à 9. Ici on a 1. Alors l'opération est fausse. Alors je corrige. Alors 6738 moins. Alors je mets les unités sous les unités, les dizaines sous les dizaines, les centaines sous les centaines. Et on commence l'opération par les unités. 8 moins 9, impossible. Alors, je prends une dizaine. Alors, 18 moins 9 est égal à 9. 2 moins 2 est égal à 0. 7 moins 8, impossible. Je prends 1000. Alors, 17 moins 8 est égal à 9. 5 moins 0 est égal à 5. Alors la différence est 5909. بالنسبة للتمرين رقم 7 يقول محمد عدد الكرات يساوي جداء عدد الأزهار وعدد النحلات. أحسب عدد الكرات بوضع وإنجاز العملية. إذن أولا يجب أن نحسب عدد الأزهار. عدد الأزهار هو إذا نحسب عدد الأزهار هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. إذا لدينا 19 زهرة. بالنسبة لعدد النحلات، عدد النحلات هو إذا نحسب هنا عدد النحلات 1 2 3 4 5 6 7 8 9. إذا عدد النحلات هو 9. إذا لحساب عدد الكرات يجب أن نحسب عدد أو جداء عدد الأزهار وعدد النحلات، يعني سنقوم بعملية الضرب. 19 في 9. إذا 9 في 9 تساوي 81. إذا 1 أكتب 1 وأحتفظ ب8. 9 في 1 9 زائد 8 17. وهنا عدد الكرات هو 171. إذا بالنسبة للتمرين الثامن يبين الجدول المسافات بين بعض المدن المغربية بالكيلومتر. أكمل كتابة المسافات بين المدن في الرسم التالي. إذا لاحظوا أولا، إذا سنلاحظ الجدول هنا لدينا المسافة بين القويرة والعيونية 969 وهذا ما يبينه الرسم هنا. المسافة بين القويرة والعيونية 969.
ثم هنا لدينا المسافة بين مراكش والعيون، إذن هي 952. إذن بين مراكش والعيون هي 952. إذن فالمطلوب منا أن نحسب المسافة بين مراكش والغويرة. إذن بين مراكش والغويرة، إذن هنا سنعتمد على عملية الجمع. لماذا؟ لأننا من مراكش إلى العيون لدينا 952، ومن العيون إلى الغويرة لدينا 969 كيلومتر. إذن كلمة و يعني تعني لنا الجمع. إذن المسافة بين مراكش والغويرة بالكيلومتر بالطبع هي، إذن هنا يجب أن نضع العملية عموديا، 969 زائد 952، الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات، ثم نجمع. إذن 9 زائد 2 تساوي 11، أكتب 1 وأحتفظ ب1. 6 زائد 5 11 زائد 1 12، أكتب 2 وأحتفظ ب1. ثم 9 زائد 9 تساوي 18 زائد الاحتفاظ تعطينا 19. إذن والجواب هو 1921. إذن فالمسافة بين مراكش هي 1000 والغويرة هي 1921 كيلومتر. بهذا أصدقائي نكون قد أنهينا حصة اليوم. إلى اللقاء في حصة قادمة إن شاء الله.